جدا دكمن. والله العظيم حجي اسال. طلع طلع هون في كم وحده شباب ونسوان اسال. والله العظيم. من حلب، محافظة حلب. زوجك وين هو هلا؟ بده ينزل على المي. وعندك أولاد؟ عندي ثلاث بنات. وين هو؟ واحد راح مع خالته، اثنين راحوا مع أبوه. وأنت ضليتي هون؟ بعمل أولاد على الناصية. إيه طيب هون يعني الظروف أحسن من المخيم؟ أحسن. أحسن من المخيم، لماذا؟ مشان الأولاد يلعبوا شوية. جوز محل عم هي بس في مطر، في شتاء، في برد. ايش بدنا نسوي؟ عاملين مثل الخيام ما عم يصير، كمان بده يجوز. استنى رحمة الله بنقول شو بدي نشغل شيء. يو باقي بيش خلاص. ملابس بدك شو؟ ملابس. عندي ولد ابني، واحد عمره ولد 3 سنين. مش 4 أولاد. جميل جميل. شو بدك انت؟ ملابس. بطانية، بطانية واحد. شو اسمك انت؟ اسمك فواز. فواز. كل واحد. هذول كان نحرقهم. نحرقهم نروح على. ليش تحرقوا؟ ما لازم نقعد بس عليهم. اهلي مسكين وحواش. اهلي مسكين وحواش. اريد بطانيه، ما عندي بطانيه للاولاد. انا اعطيك بطانيه. واريد من اللبس.